مرحبا أعزائي المشاهدين في كافة أرجاء الوطن العربي. هذه الحلقة سوف نخصصها للمملكة المغربية، وتحديدا كيف ستتحول المملكة المغربية من دولة تستورد الموارد الطاقية والمحروقات عموما إلى دولة تحقق الاكتفاء الذاتي، ثم تتحول إلى دولة مصدرة لهذه المادة ودولة مؤثرة في سوق الطاقة في العالم، لأنها سوف تتحكم بجزء هام من الموارد الطاقية الإفريقية التي سوف تصدر إلى أوروبا وإلى العالم. هذه الحلقة بإذن الله سوف نتطرق فيها للاكتشافات النفطية المزمع، يعني البحث فيها والتقارير التي صدرت عن أهم السلطات الرسمية وشركات التنقيب داخل المملكة المغربية. كذلك سوف نتطرق إلى رؤية الملك المغربي من أجل تفادي الأزمات وارتفاع الأسعار للموارد الطاقية داخل المملكة المغربية، خصوصا وأننا شاهدنا يعني ارتفاع جنوني في أسعار النفط، خصوصا بعد الأزمة الأوكرانية، وكذلك على مستوى الغاز، حتى أن قارة أوروبا نفسها تعاني عجز في هذه الموارد الطاقية الحيوية التي تدخل كما يعلم الجميع في النقل، تدخل في كافة الصناعات الحيوية. لذلك الدول التي تستورد الطاقة بشكل عام تكون مرتهنة بدرجة كبيرة إلى الدول التي تصدر لديها هذه الموارد. لذلك المملكة المغربية برؤية الملك محمد السادس حفظه الله سوف تتجاوز هذه المشاكل بحلول جد جذرية واقتداء بالدول العظمى. كذلك سوف نتطرق لرؤية المملكة بإذن الله التي تطمح أن تكون المتحكم الرئيسي للطاقة الإفريقية التي سوف تصدر إلى قارة أوروبا. لما لا، المملكة المغربية لديها كل الإمكانيات. كل هذا وأكثر بإذن الله سوف نشرحه لكم بعد هذا الانترو. ونستهل هذه الحلقة بجزئها الأول الذي يتعلق بالاكتشافات النفطية والغازية والحقول الواعدة داخل المملكة المغربية، والتي ستلعب دورا محوريا في تلبية احتياجات السوق المغربية. لعلمك عزيزي المشاهد، فالمملكة المغربية تستهلك يوميا ما معدله 200 ألف برميل يوميا من النفط، يعني تقريبا في الأسبوع يقترب هذا الرقم من 1.5 مليون برميل أسبوعيا، وهذا رقم ضخم ويكبد الخزينة المغربية العديد من الخسائر على مستوى قيمة العملة الوطنية وهي الدرهم. لذلك سوف تتفادى المملكة المغربية بإذن الله استيراد هذه الموارد بالعملة الصعبة، وبالتالي سوف تحتفظ بقيمة الدرهم المغربي والذي بإذن الله سوف يرتفع. كذلك سوف تعول على الإنتاج المحلي وتساهم في خلق فرص شغل جديدة للمواطنين المغاربة الذين سوف يشتغلون في هذه الاكتشافات النفطية والغازية بصفة عامة. ومن أبرز هذه الاكتشافات نذكر لكم حقل تندرار، انشوة 2، الاكتشافات في منطقة إنزغان في منطقة العرائش يعني في الساحل المغربي، والعديد من المناطق الأخرى. يقدر الآن حسب السلطات الرسمية المغربية أن عدد الآبار المكتشفة منذ سنة 2000 إلى سنة 2022 بحوالي 67 بئر، وتم اكتشاف النفط أو الغاز في حوالي 40 بئرا. يعني 40 بئر أكيد النسب الموجودة فيها من المحروقات سوف تكون بنسب متفاوتة، يعني يمكن أن يكون داخل هذه الآبار بئر واحد يستطيع أن يلبي مثلا نصف احتياجات المملكة المغربية، كما يمكن أن يتم اكتشاف 20 بئر لا تسد حتى 10% من احتياجات المملكة المغربية. ودائما مستوى الآبار وقدرتها على الإنتاج وأسعار وتكلفة الإنتاج نفسها تختلف من بئر إلى آخر وحسب الشركات وحسب متطلبات السوق، وهنالك العديد من العوامل الأخرى المرتبطة بهذه الآبار.
لذلك يجب أن ندقق التفاصيل، خصوصا وأن هنالك العديد من الآبار المكتشفة حديثا لا يمكن تحديد يعني قدرتها الإنتاجية ومدى استمرارية إنتاج هذه الآبار ومدى جودة المحروقات الموجودة فيها. ولكن سوف أقدم لكم الآن أهم الاكتشافات الموجودة وأبرزها حقل أنشوة 2 الموجود بساحل العرائش بالمملكة المغربية. يعني أن هذا الحقل هو حقل بحري، وحسب شركة التنقيب شاريوت للنفط والغاز فإنها تؤكد أنه يوجد به احتياطات مهمة من المحروقات، وبموفى هذه السنة بإذن الله سوف تنتهي الدراسات العميقة وسيدخل حيز الإنتاج بموفى سنة 2024، وبالتالي هذا الحقل سوف يلعب دورا مهم في سد جزء من احتياجات المملكة المغربية، بالإضافة إلى حقل تندرار والذي تم اكتشافه منذ سنة 1966 ولكن لم يتم استغلاله بالقدر الكافي، لتدخل شركة ساوند إنرجي البريطانية وتبدأ استغلال هذا الحقل المخصص بدرجة كبيرة للغاز، والذي بإذن الله سوف ينتج الغاز بمعدل 50 مليون قدم في كل يوم، وسوف يساهم في تحقيق احتياجات المملكة المغربية. وسوف يتواصل استغلال هذا الحقل من سنة 2026 إلى سنة 2066، يعني سوف يستمر إنتاج هذا الحقل حوالي 50 سنة، وهذا سوف يساهم بدرجة كبيرة في تحقيق الاكتفاء الذاتي للمملكة المغربية من مادة الغاز، والتي تعتمدها المملكة المغربية في تشغيل العديد من محطات الطاقة في الاستعمال في الغاز المنزلي للتدفئة في العديد من القطاعات الحيوية المركزية داخل المملكة المغربية. ليس هذا فحسب، ففي هذا الحقل كذلك يوجد اكتشافات نفطية مهمة ولكن لم يتم حصر قيمتها بعد، وبإذن الله سوف يتم الإعلان عنها في الأيام القليلة القادمة. ليس هذا فحسب، بل شهدت المملكة المغربية في الفترة السابقة اكتشاف نفطي ضخم للغاية يقدر بمليار برميل، والذي بدوره سوف يعادل ما مقداره سنة كاملة من الناتج الداخلي الوطني للمملكة المغربية، يعني تقريبا حوالي 112 مليار دولار هي قيمة النفط الموجود في هذا الحقل، والذي يوجد بمنطقة إنزجان على سواحل منطقة أكادير المغربية. وبإذن الله سوف يساهم هذا الحقل بدرجة كبيرة في تحقيق احتياجات المملكة المغربية على مدار 15 سنة. كما يعلم أغلب المغاربة وكما ذكرت لكم أعزائي المشاهدين أن احتياجات المملكة المغربية يوميا تقدر ب200 ألف برميل، وبالتالي المملكة المغربية سوف تستحق هذا الاكتشاف النفطي الذي كما ذكرت سوف يلبي احتياجات 15 سنة من النفط إذا ما تواصل استقرار الطلب المغربي على النفط في حدود 200 ألف برميل. ولكن المملكة المغربية تعتمد الآن على مصادر تنويع الطاقة النظيفة، ويمكن أن تنخفض احتياجات المملكة المغربية من الموارد الطاقية مستقبلا، لأنها تعتمد على الطاقة الشمسية، طاقة الرياح، الطاقة النظيفة، الطاقة الهوائية. يعني لديكم الأمثلة عديدة على مصادر الطاقة المتجددة للمملكة المغربية والتي تتجاوز 40%، وهذه نقطة مهمة للغاية داخل الاقتصاد المغربي الذي يسعى إلى أن يكون اقتصادا أخضر. والجدير بالذكر أعزائي المشاهدين أن هذا الحقل يحتوي على نفط يمكن استخراجه بطريقة يسيرة غير مكلفة للغاية، وهذا يساهم في الاستفادة منه على أقصى درجة. وكذلك يجب أن نعلم أن الحقول الموجودة بساحل إنزجان هي 6 حقول من حيث العدد. تم تحقيق الاكتشاف النفطي في مستوى حقل واحد الذي يقدر بمليار برميل، ولا نعلم حجم احتياطات الآبار ال5 المتبقية. يمكن أن يكون فيها احتياطات أكثر من مليار برميل، وهذا يمكن أن يقلب موازين الطاقة رأسا على عقب
في المملكة المغربية، وسوف تستطيع ليس فقط تلبية حاجياتها بل يمكن أن تصدر وتستفيد من الأسعار للنفط وتبني اقتصاد ضخم لا يمكن منافسته إفريقيا. فكما نعلم أن المملكة المغربية هي تقريبا خامس أقوى اقتصاد في إفريقيا، وإذا تدعم اقتصادها بالنفط والمحروقات سوف تتسيد القارة الإفريقية، وهذا ليس بالأمر المستبعد عن الإخوة المغاربة، خصوصا إذا ما انتقلنا إلى الجزء الثاني من هذه الحلقة والمتعلق برؤية الملك المغربي محمد السادس، والذي يتكلم عن تحقيق رؤية معينة في هذا القطاع من أجل تفادي الأسعار في مستوى المواد الأساسية سواء مواد غذائية محروقات وغيرها، وذلك عبر بناء مخازن عملاقة مثل ما يحدث في أمريكا والصين. وحينما تحدث مثلا حروب أو أزمات عالمية وما إلى ذلك وترتفع الأسعار، تبقى الأسعار مستقرة في المواد الأساسية داخل المملكة المغربية، خصوصا وأن المواطن المغربي شهد أزمة حقيقة على مستوى الاقتصاد مؤخرا بعد أزمة كورونا وارتفاع أسعار النفط وكل المشاكل الموجودة في الساحة العالمية تنعكس على الاقتصاد في كافة الدول المرتهنة باستيراد الطاقة عموما. وكما ذكرت قدم الملك المغربي هذا المقترح للحكومة وهو بصدد الدراسة، وبإذن الله سوف يتم إنجازه، وسوف تخزن المملكة المغربية كل المواد التي تحتاجها، ولن يكون هنالك تقلب في الأسعار مستقبلا في المملكة المغربية، وسوف يساهم في عدم إنفاق مبالغ طائلة للمواد التي تحقق ارتفاع جنوني في أسعارها، مثل ما لاحظنا مؤخرا النفط قفز إلى مستوى $140 بعد أن كان في فترة الكورونا يعني 20 و30 وحتى $40 للبرميل الواحد، وكان معدله بعد أزمة كورونا حوالي 70 أو $80 وارتفع إلى الضعف، وهذا يكبد الاقتصاد المغربي خسائر فادحة. إذن هذا المقترح وهذه الرؤية للملك المغربي هي رؤية واعدة وطموحة لما لا يمكن أن نعممها في كافة أرجاء الوطن العربي ونستفيد من هذه الاقتراحات البناءة. كذلك المملكة المغربية تريد أن تكون ليس فقط منتج للطاقة بل يمكن أن تكون متحكم في حنفية الطاقة من قارة إفريقيا إلى قارة أوروبا. هذا يعود كذلك للموقع الاستراتيجي للرؤية السياسية للمملكة المغربية، خصوصا بعد الاتفاقات مع الدولة النيجيرية والتي تعتبر أكبر مصدر للمحروقات في قارة إفريقيا، ولديها مخطط من أجل ربط أنابيب للغاز والنفط من الدولة النيجيرية مرورا بدول غرب إفريقيا وصولا إلى المملكة المغربية، ثم نجد الأنبوب الذي يربطها بالدولة الإسبانية، وبالتالي سوف تكون الدولة المغربية يعني متحكمة في الإنتاج، سوف تساهم في تحقيق الاكتفاء الذاتي إذا لم تستطع الاكتشافات النفطية والغازية الحالية تحقيق الاكتفاء، وكذلك سوف يكون هذا بمثابة سلاح جيو استراتيجي بيد المغرب، حيث ستستفيد المملكة المغربية اقتصاديا وجيوسياسيا، ولما لا يمكن أن تطوع القارة الأوروبية إلى صفها وأن تعترف بمصالح المملكة المغربية. وعلى سبيل الذكر وليس الحصر، فالدولة الإسبانية مؤخرا أقرت بمغربية الصحراء، وكذلك أقرت أن الحقول النفطية المكتشفة في المناطق القريبة من جزر الكناري هي داخل الإقليم المغربي على مستوى الإقليم البحري. كذلك يمكن للمغرب أن تطالب بعديد الامتيازات مع القارة الأوروبية، مثل تسهيل هجرة المواطنين المغاربة، يعني تسهيل المعاملات الاقتصادية مستقبلا، يعني يمكنها أن تضغط على قارة أوروبا عبر العديد من الملفات، وكذلك تحقق مصالحها الاستراتيجية. وهذا المشروع الإقليمي لنقل الغاز النيجيري إلى أوروبا سوف يمر ب13 دولة إفريقية في غرب
قارة إفريقيا يجد له منافسا في القطر الجزائري، والذي يكون أقصر وأقل تكلفة. فالطريق الجزائري يمر عبر الجزائر والنيجر ثم يصل إلى دولة نيجيريا مباشرة، يعني يمر فقط بدولة وحيدة بين الجزائر ونيجيريا. ولكن صحيح أن هذا الطريق هو طريق يعني أقل تكلفة، أقل في المساحة، ولكن يحمل مخاطر أمنية عديدة خصوصا في منطقة الصحراء، والتي تشهد العديد من الأعمال الإرهابية يمكن أن تؤدي إلى تفجير هذا الخط، ويمكن أن يعطل إنتاج هذا الخط مستقبلا. ولذلك قررت الدولة الجزائرية أن يكون جيش الدولة الجزائرية يحقق مصالحها حتى خارج حدودها. لذلك يمكن أن نشهد مستقبلا أن الجيش الجزائري يكون متواجد في دولة النيجر من أجل حماية هذا المشروع إن تحقق، ولكن للأسف هذا يبدو مستبعدا في الوقت الحالي، لأن هذا الطريق لن تتحفز لبنائه الدولة النيجيرية مثلما لن تتحفز لبنائه مع الدولة المغربية. وتقول للجزائر وللمغرب من يستطيع أن يبني هذا الطريق والذي أتكلم عنه، لأنه حقيقة طريق وليس فقط خط أنابيب يعني لنقل النفط والغاز، بل سيصبح طريقا رئيسيا، لأنه لن يكون هنالك يعني أنبوب وحيد في الصحراء، يجب أن يكون هنالك طرق من أجل صيانته، من أجل وضعه، من أجل العديد من الأمور اللوجستية الأخرى. ومن حيث الأمن يعتبر الطريق المغربي أكثر أمانا وأكثر تكلفة كذلك، ولكن هو الأقرب للتحقق على أرض الواقع مستقبلا، لأن فيه العديد من جهات التمويل. ولكن كذلك الدولة الجزائرية لديها الخبرات الكافية مثل شركة سوناتراك التي لديها باع كبير في مجال بناء الأنابيب والطاقة وما إلى ذلك. وفي الحقيقة أنا كنت أحبذ أن يكون هذا المشروع شراكة جزائرية مغربية وتحقيق المصالح الجيو-استراتيجية المشتركة للدولتين، ولكن للأسف في الظروف الحالية هنالك علاقات ثنائية متوترة للغاية، خصوصا بعد انتهاء عقد الغاز الذي كان يربط الجزائر بالمملكة المغربية، وحقيقة هو أمر مؤسف للغاية. كنت أحبذ أن لا أشاهد هذا السيناريو ما حييت، ولكن للأسف هو سيناريو الآن موجود على أرض الواقع. وفي الحقيقة أنا أعتبر أن الشعب الجزائري والشعب المغربي هما شعب واحد، فكلاهما يتكلم العربية وجزء مهم منهم كذلك يتكلم باللغة الأمازيغية. الدولتين كانتا مستعمرتين فرنسيتين، يعني اللغة الفرنسية دارجة بين الشعبين، كذلك هما شعبين مسلمين، شعبين جارين، حتى في تفاصيل الجسمية يعني المورفولوجية وما إلى ذلك متقاربان للغاية. والإخوة في المهجر يعرفون كلامي جيدا، لأنه في أوروبا لا يستطيعون التفريق بين التونسي والمغربي والجزائري، لأننا يعني تقريبا من نفس الجنس ونفس الملامح وتقريبا نفس الهوية، نفس الثقافة. وفي الحقيقة أمر مخزن للغاية أن تكون علاقة دولنا بهذا الشكل، خصوصا وأننا إذا ما أزلنا هذه الروابط والحواجز التي دائما تكبلنا منذ فترة الاستعمار سوف نحقق ما تطمح إليه شعوبنا في منطقة المغرب الكبير أو المغرب العربي أو منطقة أفريقيا أو شمال أفريقيا كما يحلو لكم تسميتها، لأن التسميات تزول ولا تبقى إلا الشعوب. وأعود إلى موضوع هذه الحلقة وهو المتعلق بالمملكة المغربية، والتي الآن لديها رؤية مهمة من أجل تحقيق الاكتفاء كما ذكرت عبر الاكتشافات النفطية والغازية، عبر مشروع لبناء مخازن من أجل تخزين الطاقة والمواد الأساسية من أجل تفادي ارتفاع الأسعار وانعكاسه على المشهد في داخل المملكة المغربية. كذلك لديها رؤية طموحة إقليمية جيو-استراتيجية عبر مشروع المغرب نيجيريا، وهو مشروع واعد أرجو أن يتحقق في المستقبل القريب.
وإذا أعجبتكم أعزائي المشاهدين هذه الحلقة، الرجاء منكم أن تشاركوها مع أصدقائكم، وإذا لم تكونوا مشتركين في القناة فأنا سأكون مسرور إذا انضممتم إلى أسرة عرب شو. وأرجو كذلك أعزائي المشاهدين أن تكون هذه الحلقة قد نالت إعجابكم، وموعدنا كل يوم خميس على الساعة 3 بتوقيت غرينتش، لا تنسوا هذا الموعد.